انت تشبه بالانسباب ويبقى على صوت دايما بنشجع الابطال. فريق كبير فريق عظيم هديله عمري وبرضه قلبي. بسم الله الرحمن الرحيم. لأول مرة يتابعنا على القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس ولايك للفيديو، وكل المتابعين على القناة لايك للفيديو وشير وشيروا الفيديو ودعمونا في القناة. أول حاجة نبدأ بيها تحية إعزاز وتقدير لإخواتنا في غزة وكتيبة القسام، والدعم كل الدعم من كل الشعب المصري لأهلنا في فلسطين، ودعواتنا لشهدائنا والمصابين يقوموا بالسلامة والنصر بإذن الله لأهلنا في فلسطين. هنخش نتكلم عن ماتش الأهلي وسموحة بالأمس، وسبب وأسباب أداء الأهلي الهزيل في المباريات اللي فاتت دي من أول الموسم لحد دلوقتي، والأسباب اللي أدت إلى المشاكل اللي في النادي الأهلي، والمشاكل الفنية والبدنية للعيبة، واللعيبة اللي مقصرة وشايفة نفسها أكبر من النادي الأهلي. هنتكلم أول حاجة، أنت امبارح قدام سموحة أنت بتلعب ماسك الاستحواذ وبتنجل كورة بس بلا خطورة، فرقة واقفة لك على 18، أنت مش عارف ولا ترفع اوفر صح، ولا تتحرك صح، ولا اللعيبه شايفه بعض صح، ولا اي حاجه. بدات اللي انت تفوق الفرقه والفرقه تفوق وقفشه يتحرك، انت طلعته. ولا مدرب مركز، ولا لعيبه مركزه، ولا مجلس اداره، ولا لجنه التخريب اللي شغاله، ولا لجنه التلافيت الهلفوت اللي ماسكها، ماشي، التعاقدات، ماشي، في مشاكل، في حرق الدم اللي بينها المشجع امبارح قدام كولر. هي دي لازم كولر يتحاسب ويقعد معاه. انت لما تغلب 5 من صن داونز الموسم اللي فات واول الموسم اللي فات وكان لسه جاي، انت حسبته وقعدت معاه. اشمعنى المره دي؟ ليه؟ اكبر منك، هو عايز يمشي ما يمشي. هو بيبين لك كده اللي هو بيزهقك عشان انت تمشيه. لا، مشي قبل الفرقه ما توقع. انا مش عايز اخش في بطولات اخسرها الفتره الجايه. انت تضيع مني بطولات ليه؟ انت المره دي لو ما عدتش من دور المجموعات في افريقيا ووصلت النهائي يبقى انت عندك مشكله. مجلس الاداره وكل المسؤولين عن الكوره في النادي الاهلي ماشي. ده انت ما فيش اوسخ ماشي من بدايات الموسم اللي فات، اللي انت غلبت 5، اللي انت كنت بس كنت في كاس العالم عامل شكل. انت كنت عشان كده انت كنت داعم اللعيب. انت دلوقتي ولا في شكل ولا لون ولا طعم ولا اي حاجه. كولر ما عندوش. كولر لما اتفرد بالقرار لوحده في النادي الاهلي اجيب اللعيبه اللي هو عايز، واحد هيقول له هي دي اللعيبه اللي اتحطت عليه، هو اللي يتحمل. ما كنتش رضيت، كنت طلعت زي انت ما كنت بتطلع الموسم اللي فات انا عايز مهاجم. لا، انت كنت طلعت، هم كانوا بيحطوا لي الاسامي دي، كنت صدرت مجلس الاداره، بس انت اللي هتلبس الليل. ماشي. اللعيبه مفيش لعيب متطور في النادي الاهلي من بعد التطور بتاع الموسم اللي فات. مفيش لعيب الموسم ده لعبت اكتر من 7 مباريات او 8 مباريات مفيش لعيب اتطور، او 10 مباريات مفيش لعيب اتطور.
انت من غير كهرباء، احنا من غير كهرباء في الهجوم، مفيش كهرباء، مفيش الاهلي، مفيش شكل هجوم للنادي الاهلي. انت ما بتطورش، وبقيت تعمل مشاكل مع اللعيبه. بقيت النهارده تعمل مشاكل في اوضه اللبس، واوضه اللبس مكسومه عصابات. اللي احنا شايفينه كده في عصابات في الفرق. واحد زي كريستو انا بشوفه في التدريبات، اللعيب منفرد. انا المفروض اجيبه، وكان سيد عبد الحفيظ هو اللي بيعمل الحركه دي. انا مش عارف خالد بيبو قاعد ليه، مش عارف خالد بيبو فايدته ايه. سيد عبد الحفيظ لما بيلاقي لعيب زي ده كان يروح له يقعد معاه يقول له الفرصه جايه لك، انت هتلعب وانت اللي هتبدا، زي ما عمل مع حسين الشحات الموسم اللي فات. في بدايه الموسم اللي فات لما كان حسين الشحات ما كانش بيلعب. ماشي. احمد القندوزي اللي انت مشيته احسن من خط النص اللي عندك دلوقتي، افيد من اللي عندك كلهم، افيد من ديانج وافيد من مروان عطيه. الاختيارات ازاي؟ ماشي. رايح جايب له مهاجم ميت، ما تقوليش مجلس الاداره هو اللي رمى عليه، انت اللي تتحمل. ما كنتش قابلت بيه، كنت طلعت ما جابوليش المهاجم اللي انا عايزه، انت لبست الليله. وده سبب اداء الاهلي اللي فيه مشاكل. الله اكبر، الله اعظم. ماشي. هو ده المشاكل اللي في الفرقه. انت بقيت صاحب القرار في فرقه النادي الاهلي، وزي كده مشكله. كسيد عبد الحفيظ كان بيقول لك على اخطاء، كان بيقول لك حاول تدخل اللعيبه. انت حسيت ان سيد عبد الحفيظ ليه شو عنك؟ لا، انت بعته. عشان كده الجماهير هتطالك في وشك امبارح بعد ماتش سموحه. واحد من الجماهير اتكلم باسم جمهور النادي الاهلي. هي دي مجلس الاداره ولجنه التخريب اللي هو عاملها الكابتن محمود الخطيب، وهو المسؤول عنها. لجنه التخطيط والزفت دي ولجنه التعاقدات. فين اللي انتوا عملتوه الموسم اللي فات وخربتوه الموسم ده؟ انتوا دمرتوا مننا الموسم اللي فات 5 بطولات. واحد هيقول لك انت شوف، لا انت خسران بطولتين يا مفتح انت اهو، انت خسران بطولتين. انا النادي الاهلي خسران بطولتين في اول الموسم، خسران سوبر قدام فريق مغمور مش قوي بس عرف يلعبك، ماشي، وطلعت من صن داونز اللي هي عقدتك دلوقتي، اللي انت بتنزل قدامها خايف منها واللعيبه عندك خايفه منها. ألا مجلس الإدارة لازم يقعد يحقق قبل كاس العالم، يشوف المشاكل اللي في الفرق ويشوف العصابات ويشوف خالد بيبو. لو انا ما بقولكش جيب سيد عبد الحفيظ، بس هو انجح مدير كوره في تاريخ النادي الاهلي بالارقام بكل حاجه، بالضغوط بكل حاجه. هو سيد عبد الحفيظ في تاريخ النادي الاهلي. ما تقوليش صلاح سليم ولا تقول لي ده ولا ده، انا بكلمك في الضغط اللي انت ممكن تحطه على اي تيم قدامك. هو سيد عبد الحفيظ. ماشي. انا حضرت طارق سليم وحضرت حسام البدري وثابت البطل وكل دول، ماشي. بس انا بقول لك سيد عبد الحفيظ احسن، بيعرف يتكلم وبيعرف لما يطلع يتكلم يرميها لك ازاي في وقت لازم في الشخصيات دي. ولما تبقى شخصية ناجحة عندي وماشيها، لا ده فشل. لازم على كابتن محمود الخطيب بسرعة تحذير لكولر. عايز تمشي؟ اتفضل. اللعيبه اللي عامله عصابات في اوضه اللبس تتحاسب. المنظر امبارح اللي انا شفته من حسين الشحات في نهايه المباراه بيشوح للجهاز الفني، لا
عبد القادر وزعلوك بتنزلهم في الدقيقه 80 بتصدرهم للجماهير. قفشه لما مستواه بدا يعلى في ماتش انت محتاج فيه ال3 نقط بتطلعه. عبد المنعم المشاكل اللي معموله معاه وانت مش عايز تقعد معاه تشوف نفسيه اللعيب مالها. ده تخاذل، ده مشاكل في الفرقه، في مشاكل في الفرقه. مين اللي بيجمع بقى ده؟ كان سيد عبد الحفيظ، عشان انا اللي شفته لاخر فترات، حتى لما كنت مهزوز هو اللي كان بيلم. انا مش شايف حد يلم وانت ناجح وانت خارج من موسم خيالي 5 بطولات. هيقول لي انت واقف في جنب سيد عبد الحفيظ ده. انا ما بقولكش جيب سيد عبد الحفيظ يا عم، انا بقول لك جيب سيد عبد الحفيظ، بس شوف واحد عنده شخصيه يتكلم مع كولر، ماشي؟ ما تخليش كولر منفرد بالقرار لوحده، بيعمل مشاكل في الفرقه. في لعيبه بتنزل الملعب مش عايزه تلعب بسبب كولر. ده النقطه اللي احنا بنتكلموا فيها كلنا. اللي مش حاطط، اللي حاطط نفسه اللي احنا ندعمه، لا انا ضاع مني بطولتين يا اللي بتقول ادعم. انا السنه لما يقع مني بطوله، لما ابعد عن بطوله الدوري وبطوله الكاس وبطوله افريقيا وتقول لي ادعم ايه يا عم انت؟ وانا شايف المستوى ده انت مش عارف تخش ال 18، مش عارف تعمل خطوره على على هاني سليمان. واحنا قايلين في ماتشات تكسب ولا تلعب، هي الماتشات دي. ولا انت لعبت ولا كسبت ولا في شكل ولا اي حاجه. انا يا فرحت بالاستحواذ اللي بيطلع يتكلم دلوقتي في المؤتمر، احنا عملنا كل حاجه في الكوره. انت عملت ايه في الكوره يا كولر؟ في حد بيغير في الدقيقه 75 والدقيقه 80؟ اقول لك على حاجه يا كولر، وممكن عالم تشاركني راي، وممكن تعرف يا كولر اللي انت الشوط الاول لما بتطلع مهزوم او بتطلع متعادل، تغييراتك الشوط الثاني ماشي غير فين وفين. في 3 ماتشات، في الماتشات الاخير 2 أو 3 حاولت اللي انت تغير في شكل الفرقه، بس مره او مرتين. وتعالوا لل10 ماتشات او ال12 ماتش اللي اتلعبوا كولر ما دخلش وعملش تغييرات مؤثره تكسبك مباراه غير في ماتش او ماتشين، والماتشين كانوا سهلين اصلا ما كانوش صعبين. ماشي؟ ماتشين ماشي، ماتش سيمبا، ماتش اتحاد المنستيري، الماتشات دي كلها انت ما بتعرفش تغير. اللعيبه واجعه منك نفسيا. انا مش عايز اتكلم اللي فضيحه اللي لعيبه الاهلي بدنيا مش عارفه تقف على رجليها. في مشاكل في الفرقه واسبابها كولر عامل مشاكل في الفرقه، عامل عصابات في الفرقه. نرجو الفتره الجايه من كولر التركيز. مجلس الاداره يحاول يتدخل دلوقتي ويشوف الاخطاء ويشوف ايه الاشكال اللي بتحصل، عشان كده في مشاكل. واحنا كده شايفين موسم كارثي، عشان ما فيش حد يقول لي لسه في اول الموسم. لا، اول الموسم خسران بطولتين يا مفتح. بس انا حبيت ان انا اتكلم كلام حد ماشي، بس كولر الفترة الأخيرة عامل مشاكل. واشكركم ودعمونا في القناة. الدعم كل الدعم للنادي الأهلي، مش أشخاص، للنادي الأهلي وفرقة النادي الأهلي، وإن شاء الله جمهور النادي الأهلي ورا الأهلي على الحلوة والمرة. بس يا ريت كله خوفه على الجماهير وحرق الدم الجماهير. واشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.